مع سليم تبقى حاير، تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو، وتحصل معاه إذا البوليس جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم، تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. السلام عليكم حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، على سلامتكم ومرحبا بكم في عدد جديد من الكاميرا الخفية تبقى حاير. ضيفنا الحلقة اليوم هو لاعب شباب بلوزداد سفيان خليلي. سفيان جاء المطعم من أجل لقاء عمل، ولكن شوية هكذا راني داخل وراي رايحة تتخلط مليح. حبابنا اللي راكم تشوفوا فينا ابقوا معنا وما تزابيوش، لأن عدد اليوم فيه الكثير من المفاجآت. اي مليح، جاز كاع عليهم كاين. شو راك ديري؟ اما يسمع ياهو ما فهمش الصحة، ça va راك مليح. عاودي. السلام عليكم. ça va حبيبي، لاباس؟ السلام عليكم. يدك خشينة، معليش. ça va لاباس؟ سلام. راكم ملاح؟ ça va. الخاتم، الخاتم، انت ضربتي الخاتم. شي طاطا، ça va مليحة؟ ça va، لا الحمد لله. واش عندك؟ راكي مليحة bien؟ ça va واش؟ جيتك شما ناكل. كاش نهار قاعد. مليح معاكم، علاش؟ ريح bien sûr. شوف له واش يتعشى، عطيلو شي حاجة ياكلها واش كاين. ما تعشى. قول والله. لا سمينا. خليته في الطوموبيل؟ لا لا، عندك تحت سيدي. اه d'accord. شوف له ديتا كاش تاكل. شرب jus ولا حاجة. الخدمة الأولى كالعادة تبدأ بالفراشط. شوف كريم واش يشرب ولا كريم. الله يحفظك، يعطيك الصحة، بارك الله. واش راك دير نتايا؟ واش اسمع، دوك يفيقنا، دوك هذا وين كان هنا ال serveur، دوك يجي ما يصيبش الفراشط، ما تمسخرش. رد الفراش بلاصتهم، خلينا. مش normal. خلينا منه. لا عجبوني، عجبوني ديتهم. واش عجبك ديك كيس؟ ها هو كيس يتكسروا يا اخي، كيس يتكسروا. واش بيك خويا؟ قالوا زيد له هذا. زيدي لي. بركة بركة، ما تمسخر، هيا خلينا. هادو نقدر bon نديرهم. كيفاش نديرو خليلي؟ وقتاش تجيب لنا؟ لا ملاح يا خويا، بالك. باش نفينيسي، وقتاش تجيب لنا؟ يا خويا هادو تاع الملح. libération تاعك. تاع الملح هادو. يخلص العام. الله يهديك. d'accord. يا اللهم امين. bon حاجة الاولى تعطيني les CD لا عندك les meilleurs buts، واش عندك؟ عندي في اليوتيوب، عندي فيديو. تبعت لي lien، خليلي. le lien. عندك خلاص، donc خليلي d'accord. خليلي يخرج فيديو شباب بزاف، ودوك حشيه ثاني يزيد يلحقني. جاي مي كان درتهم له في سيدي ولا c'est professionnel. comédien. شو بارك انت بروحك. لا قال كي قال فيديو عن بالي شكون انت اخويا؟ وليد خالتي، وليد خالتي، قلت لك c'est un cousin. مغني لك فيها عرسك، مزوج. ها ان شاء الله قريب يعني. قال مغني لك فيها عرسك. واش تغني؟ واش تخدم شعبي؟ شعبي راي، واش قبايليه. والله غير sérieux. live. واش عندك les albums؟ غني لنا وحده دوك. زعما واش سفيان غني له وحده غدوه. وحده live بيني وبينك. عباك la chanson اللي نحبها انا. واش تحب؟ تاع جلطي. لا لا، روحي يا وهران روحي بسلامه. وهران مالي، احنا نسكنوا في الجي ماشي في وهران. لا كيف كيف انا كاع. نغنوا على الجي. نقولوا لا الجي الجي الجي. صح، هذيك تاع واسمه يا الجزائر زينك خطف عقلي. شابه يعني. شابه بزاف. تاع تجيبها لنا مليحة زعما كان تغنيها لنا. كله في العرس خير. ما تسيناش هكذا a cappella. في العرس، في العرس. نعرف نغني غير في العرس. تعرف تغني غير في العراس، وانا نعرف نسرق غير la pochette تاع سامح. نهضر معاك سفيان، سفيان نهضر معاك، حط لي فيسبوك. واش؟ باش براي. هاني جا. نحكي لك، علاش ما زدناش وين تلاقينا؟ الكرة؟ ولا ما زدناش تلاقينا، عرفت واش ديت للناس، دوك يشوفك ال serveur درنا بهدايا. صح. تاعي هذه. ماشي تاعك، شتك كي ديتها، قلت لك يشوفك ال serveur درنا بهدايا، جبنا مشاكل في الطابله، يرضاها برك ما تمسخر. واش انا حبيت دينا الحبس. واش ما الحبس بصح؟ هي دراهم. دراهمي هذا واش؟ دراهمك. كريم هضر معايا اخوتي، عايش علاش ديت بهدايا؟ دوك يجي ال serveur. نحي داك جوج. اسمع، دوك يجي ال serveur يشوفك واش راك دير عباك. يجي يقول له شريكي. ولا شوف اللي يهضر نديها معايا normal. واش تدي معاك؟ نديها وين معايا. تديني؟ استغفر الله يا ربي العظيم. وين تديني؟ شريكي هذا انا نجي نقول له شريكي ديت لها الصاك، ديت لها دراهم. تدفعني. واش اللي عندك دير؟ هي راه مريضه، اسمع هضر معايا. صح يسلمك، انا مش كاع مشاكل والله. واش تدير؟ خلاص يا خويا خلاص، نخرجوا برا. هضر معايا. وين نخرجوا؟ نخرجوا برا. جي مع داركم، تحت داركم، فهمت؟ احنا جينا نديروا مشاكل. خلاص يا اخي، واحد ما يهضر، واحد ما يهضر. بصح علاش جيت ليه معانا؟ عيسى. normal. اه حرام عليك، لا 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 سلام. ها شريكي دار الدراهم. دايما مسكينه على حساب. ما داتش. معاك. ما ايه. داتش. جا سليم، دوكا راني تنرفيت، المراة ما تشوفش. ما دناش. سلام. شوف يا اخي. المراة ما تشوفش. ضربوا لك في عينك انا شريكي، شريكي هذا لك دراهمك اختي، هذا دراهمك شريكي. ما داتش. هو دالها، ما كاش. واحد ما دخل روحه، واحد ما يهضر معاه. خويا ما كاش les agents هنايا، حط الموس، حط الموس، لا لا حط الموس، لا لا ماشي بالموس، ايوا تعيش تعيش، ماشي بالموس، تعيش. ما تدخلش روحك، ما تدخلش روحك. les agents، لا لا. ما تدخلش روحك، نخرجوا برا، انا راني عند السيد. خويا تعيش، انا وراسك سلكهم، دا دراهم. ريح ريح ريح، ما تخاف. خلينا نخدم، خلينا نخدم. ايه ريح خلاص، اعطيها دراهمها، اعطيها دراهمها، اعطيها دراهمها. معاك هذا ماذا؟ ها معايا، تعمل هذه. خلاص ما عندهم ولا حيرة، هذا دراهم، هم لك دراهم. خلاص نحي. نجي معاك. ممكن نبدلها. شكون مسؤول؟ دراهم المراة خذوا منها، ما تشوفش، خاف ربي، عمية مسكينه، ما تغيدكش. تعرفي هذا، تعرفي. وليد خالتي يا خالي، وليد خالتي خليني ولا وليد خالتي. ريح ريح ريح، نرجع لها دراهم، ريح. ديري وجهك. ما فاش معاك انا هنايا، نخرجوا برا. سفيان. نخرجوا برا، نخرجوا برا. سفيان. نخرجوا برا. ريح نهضر معاه. سفيان اخويا بنتي، ما ديرليش وجه، انا خدمت. نخرجوا برا، ماشي هنا. ما تقول دراهم، يعطينا دراهم. شدي هو، شديني غير انايا. oui هو خاطيه بصح. راه معايا هذا. ماهوش اياه. حب يدي 7 وانا ندي 3. ندو 5-5، تفهمنا؟ دينا 5-5. شوف فضلك، اسمعي. خلاص خلاص، c'est bon، نضربك شي حاجه، خلاص خلاص، لا لا خويا استنى خويا، خلاص. عطيها دراهم وحشم على عرضك، هيا. ولد حومه زعما لا فيجري انا. الرجال انا لاكوس مع الاول وخلعنا مافيا يا. شوف الهيك. غازي علينا، لا ما اروح اروح لنا الكاميرا. تضحك ياك. جوز انا قابل الكاميرا. سفيان سفيان سفيان، شوف فيا، احنا جبينا ما الجانب. خليج ما قطر، شوفي. تهضر معاك. عليلو اعطيني فاتحة طوموبيل خو. لا لا، يا ليلو. انا عليلو. ارواح يحيى، ارواح. والله والله والله. يحبك. ارواح. والله ça fait 2 jours، يومين اللي فاتوا، قلت رمضان caméra cachée، نيفيتي maximum هذا. ارواح يحيى، ارواح. سفيان خليلي ما تحيرش، ما هي الا الكاميرا الخفية تبقى حاير. في حلقة اليوم سفيان خليلي وقف وقفه الراجل الحر وما رضاش بالحقره وبان الجانب الانساني ديالو. ربي يحفظك خويا العزيز. شابه. صح المراة مريضه، احضر دراهم ودا معانا. صافي. سرق الفراشة. عاد شوف les caméras cachées. واش شفت les caméras cachées؟ Bien sûr. واش رايك في caméra cachée تاع قناة البلاد؟ لا غير ça fait plaisir. عجباتك؟ لا غير fort بزاف، يعطيكم الصحة. واش تقول للجمهور؟ هيا غدا نهضر معاك. انا فقت لهم انا. ويبان عاقل لا. صحة فطوركم. Les apparences. صحة رمضانكم و سلام. وفي الاخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري jamais يرضى بالظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير.